بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ومرحبا بكم في فيديو جديده من فيديوهات القناه ديالنا سولو اس في تي. كنجيب لكم الان تمرين رابع حول الظواهر الجيولوجيا الخارجيه واسترداد تاريخ جيولوجي لمنطقه معينه. دونك هذا السؤال ديال التمرين تيقول لك كلاسي، يعني رتب لي زيفينمون جيولوجيك ريبريزونتي بار لي فيغور. دونك عندنا 9 فيغور 1 2 3 جوسكو 9 فيغور سويفون selon l'ordre chronologique correct. دونك هنا مرتبين واحد الترتيب، ولكن هذا الترتيب ماشي صحيح en précisant le principe utilisé. دونك هنايا خصنا نرتبوا هاد الاحداث. دونك هنا مرتبينهم مر ا بي سي، حنا غادي نرتبوهم بلي زالفابي. دونك هنا الا خدينا رقم واحد شنو كيبانوا لي؟ كيبانوا عندي واحد جوج ثلاثة أربعة، أربعة ديال لي كوش، وعاد يعني لا زون دو ترانسغريسيون. كاينه لا ترانسغريسيون. اذا خصنا نقلبوا على قبل من هادي شكون كان. دونك هنايا الا شفنا جوج عندي جوج ديال لي كوش، دونك خصنا نقلبوا على ان كوش وحده اللي هي هادي. دونك كاين هاد لا فيغور 9 غيكون هو لا فيغور ا. فيغور 9 هي لا فيغور ا، يعني هي الاولى. من بعد 9 كيجيو اون اوتر كوش، لا دوزيام كوش اللي هي هادي. دونك هنا كاينه لا فيغور 2 اللي هي بي، وعاد كتجي لا فيغور 3 اللي هي سي. دونك كتولي هاد لا كوش، وعاد كتجي لا فيغور 4 او بيان باردون لا فيغور 5 اللي هي كتزاد عندنا واحد لا كوش واحده اخرى. مفهوم؟ دونك ا بي سي اي دي. جيد. من بعد دي شنو غيوقع؟ من بعد دي شنو غيوقع؟ دونك غادي توقع علينا واحد لا ترانسغريسيون، اولا الا بغينا نقولوا نقدروا نقولوا تزادت عندنا اون اوتر كوش. دونك هي هادي مثلا اللي هادي. دونك هنا بوندون لا ترانسغريسيون كان ترسب ديال هاد الطبقات هادو. جيد. دونك ا بي سي دي او عندي بريسك 5 كوش. دونك من بعد 5 كوش شنو غادي يجي؟ دونك اولا يعني غادي تجي واحد غتبدا لا ديفورماسيون، غتبدا لا ديفورماسيون افيك لي فورس دو رابروشمون انتونسيف. دونك كتعطينا دي كاسور. هنا يعني في هنا. دونك هنا كيف ما كتشوفوها هو عندي لا فاي، ولكن مازال ما كاينش لو ديكالاج. دونك ا بي سي دي او. دونك هاد الرقم الفيغور 6 غيكون هو اف. علاش؟ حيت عندنا لا فاي بحالها بحال 6 بحالها بحال واحد. دونك راها موراها، غير هنا عندنا لو فاي وهنا لا. دونك او هنا غتكون اف. من بعد اف يعني عندنا لو فاي ومازال ما كاين ديكالاج. دونك جي غتجي جي او اف جي. جي يعني وقع الفاي وقع من موراه الديكالاج. دونك الصوره اللي كدل على هادشي هي هادي. دونك 8 لا فيغور 8. دونك ا بي سي دي او حتى الاو. من ا حتى الاو كلشي فيه ترسبات. ترسب الطبقه الاولى، الطبقه الثانيه، الطبقه الثالثه، الطبقه الرابعه، الطبقه الخامسه. اف شناهي؟ هي نفسها من بعد ما ترسب الطبقه الخامسه، ولكن عندنا لا فاي غير مازال ما كاينش لو ديكالاج. دونك اف الجي اللي من موراها، من مورا هادي، من مورا اف كاين الجي. شنو هي هاد الجي؟ هي نفسها اف، فقط وقع لو ديكالاج من بعد الفاي. دونك هنا كان واقع لو فاي وما كاينش لو ديكالاج ديال هادوك لي صق. دابا كاين الفاي وقع من مورها لو ديكالاج. من مور هاد لو فاي هذا شنو غيوقع لينا؟ دونك من مور هاد لو فاي هذا غيطلع لينا واحد لو فيلون غرانيتيك. من مور هاد لو فاي هذا يطلع لينا واحد لو فيلون مثلا بغينا نقولوا بازالتيك. دونك جي اش. دونك يطلع لينا عند واحد لو فيلون بازالتيك، وعاد من موراه كيجي ان فيلون غرانيتيك اللي هو هادشي اللي غادي نشوفوه في الفيغور 7. دونك هنايا باردون، هنايا هاد لو فيلون بازالتيك اللي هو هاد. دونك طلع عندنا لو فيلون بازالتيك واحد. دونك الا بغينا نرجعوا الاحداث، لو ديبو دو سترات مثلا نسميوها اكس، ديبو دو سترات ايغريك، ديبو دو سترات زد، ديبو دو سترات ام، ديبو دو سترات باغ اكزومبل جي، ديبو دو سترات سي مثلا. من بعد لو ديبو دو سترات هادو من واحد حتى خمسة، واحد جوج ثلاثة أربعة خمسة، يعني خمسة د ليستخات. وقع لينا واحد لو فاي. من بعد هاد لو فاي ما تهرسوا هادوك ليستخات وقع لو ديكالاج.
ابخي لو ديكالاج كان عندنا واحد المونتي ديال فيلون بازالتيك. من بعد المونتي ديال فيلون بازالتيك وقع علينا واحد المونتي ديال بلوتون الا بغينا نقولوا غرانيتيك. باش عرفنا هذا هو الاخر حيت هاد لو بلوتون غرانيتيك اونغري غوكوب هاد لو فيلون غراني بازالتيك اللي بالكحل. صافي دونك هذا هو الاحدث، هو اخر حاجه بانت. علاش الغوكوب هذا اللي بازالتيك قلنا بالكحل. وهاد لو بازالتيك علاش سبقناه او علاش درناه مور لو فاي؟ حيت هذا الغوكوب لو فاي. الغوكوب لو فاي جا من بعد الفاي، يعني ما كيبانش لينا هاد لو فيلون بازالتيك مديكالي، مديكالي بحال هكا كيما مديكالين هاد الاستخال. كون كان هاد لو فيلون بازالتيك مديكالي فغادي نقولوا لو فيلون بازالتيك قبل من لو فاي، ولكن ملي كيبان لينا يعني عادي ماشي مديكالي بحال الاستخات، دونك لو فاي اي افون لو فيلون بازالتيك. دونك هذا هو ليكزارسيس، يعني بسيط سهل. دونك سي لا فان دو سيت فيديو. Merci pour votre attention.